الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. لقد ابتلي عشاق المسيح الموعود عليه السلام بمرحلة قاسية جدا من الزمن عام 1947 حين اضطروا للهجرة من قاديان بحسب وعود الله، حتى اضطر الابن الموعود للمسيح المقدس ومثيله وخليفته للخروج من قاديان، وعمر على شاكلة قاديان قرية في بلد جديد وموضع جديد وسماها ربوة. بدأت أعمال بناء المساجد في هذه القرية الجديدة من أجل الرقي الروحاني للجماعة والحفاظ على مركزيتها، حيث بني في عام 1951 أول مسجد سمي بالمسجد المبارك. وبمناسبة افتتاح هذا المسجد قال إمام الجماعة من أولي العزم: إضافة إلى هذا سنبني مسجدا آخر أيضا، وسيكون مسجدا جامعا، وستقام فيه اجتماعات مجلس الشورى أيضا. का अब बजाएंगे हम, परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम। डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम, परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम। डंका هذا المسجد الأول في مدينة ربوة كان جامعا أيضا، وبمرور الوقت ونتيجة ازدياد سكان ربوة صار غير كاف. لتحقيق أمنية الإمام المطاع صدر اقتراح في مجلس الشورى في عام 1964 ببناء مسجد جامع في ربوة، فوافق عليه سيدنا الخليفة الثاني رضي الله عنه، ثم نشر في جريدة الفضل اليومية الحث لجميع التبرعات من أجل بناء هذا الجامع الكبير في ربوة. فوعد أحمدي ثري يحب الإنفاق في سبيل الله واسمه سته محمد صديق باني المحترم بأنه سيتحمل جميع نفقات بناء المسجد. تأجل مشروع بناء المسجد جراء اندلاع الحرب بين الهند وباكستان عام 1965، وكذلك وفاة سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه. وحين انتخب سيدنا ميرزا ناصر أحمد رحمه الله خليفة ثالثا للمسيح الموعود عليه السلام، أمر فور توليه هذا المنصب ببدء أعمال بناء هذا المسجد. للإشراف على أعمال البناء شكلت صدر أنجمن أحمدية لجنة تتكون من 5 أعضاء، هم ناظر الإصلاح والإرشاد، وناظر بيت المال، وناظر الأمور العامة، إضافة إلى الدكتور الصاحب زادة ميرزا منور أحمد المحترم، والصاحب زادة ميرزا طاهر أحمد المحترم، وعين شيخ مبارك أحمد المحترم سكرتيرا لها. أعد تصميم المسجد المهندس شودري عبد الرشيد المحترم، الأستاذ المحاضر سابقا في جامعة الهندسة بلاهور. لبناء هذا المسجد ألقى الله سبحانه وتعالى في روح السيد محمد صديق باني المحترم أن يتحمل نفقاته. لقد وضع سيدنا حضرة ميرزا ناصر أحمد رحمه الله الخليفة الثالث للمسيح الموعود عليه السلام حجر الأساس لبيت الله هذا بيده المباركة صباح 28 من أكتوبر عام 1966. لقد حضر مناسبة وضع حجر الأساس أفراد عائلة المسيح الموعود عليه السلام، والناظرون بصدر أنجمن أحمدية، والوكلاء بالتحريك الجديد، وواقفو الحياة، وعدد كبير من الأحمديين، فقد قدر عدد الحضور ب5,000 شخص. بدأ البرنامج بتلاوة القرآن الكريم. بعد التقرير ألقى سيدنا الخليفة الثالث خطابا زاخرا بالمعارف، فقال: في هذه المناسبة حيث اجتمعنا لوضع حجر الأساس للمسجد الأقصى،
تحقيقا لأمنية حبيبنا سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه، داعين الله سبحانه وتعالى ومنيبين إليه قائلين: ربنا إننا نسعى مرة أخرى لتوسيع المكان الذي أمرت بتوسيعه. ثم قال: لقد ألهم الله سبحانه وتعالى إلى المسيح الموعود عليه السلام: وسع مكانك. الآن عندما كنت أدعو الله خطر ببالي تساؤل عن هذا المكان الذي أمر الله بتوسيعه في هذا الإلهام، فذهب وهلي إلى أن المكان الذي أحبه حضرته قبل البعثة واختاره لنفسه والذي قضى فيه معظم أوقاته كان المسجد حصرا، ولذا كان الناس يسمونه مسيترا، أي لصيق المسجد. ففي هذا الإلهام أمر الله بإكثار عدد المساجد، أما المصلون فسوف يهيئهم بنفسه على الدوام. وبعد الخطاب الزاخر بالمعارف وضع حضرته حجر الأساس مرددا دعوات إبراهيم، فوضع في الأساس لبنة من المسجد الأقصى بقاديان بيده المباركة، ثم وضعت 6 لبنات أخرى أيضا. بعد ذلك وضع صحابة المسيح الموعود عليه السلام الذين كانوا أحياء وعدد كبير من الأحمديين الصلحاء وواقفوا الحياة لبنات أخرى. ويجدر ذكر أسماء حضرة المولوي محمد دين المحترم رئيس صدر أنجمن أحمدية، وحضرة قاضي محمد عبد الله المحترم، وحضرة المولوي قدرة الله السنوري، وحضرة صاحب زادة ميرزا عزيز أحمد المحترم. عندما انتهى السادة من وضع اللبنات قاد حضرته دعاء جماعيا بحرقة والتياع، ودعا جميع المشاركين في البرنامج البالغ عددهم ألوفا. بهذه المناسبة ذبحت 10 أكباش صدقة، ووزعت آلاف الروبيات على الفقراء. بعد برنامج وضع حجر الأساس التقط حضرته لطفا صورتين مع مجموعتين، الأولى منهما مع السادة الذين كانوا وضعوا اللبنات في الأساس، والثانية مع أعضاء لجنة أعمال البناء. لقد أبدى سيدنا الخليفة الثالث شخصيا الاهتمام بأعمال بناء هذا المسجد منذ البداية إلى النهاية، فقد خرج إلى الموقع عدة مرات لتفقد أعمال البناء. إن يوم الجمعة المؤرخ في 31 من شهر مارس عام 1972 حائز على أهمية كبيرة في تاريخ الأحمدية وتاريخ مدينة ربوة أيضا، ففي هذا اليوم تم افتتاح أكبر وأعظم مسجد للجماعة في ربوة. परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम, दीन अहमद का जो आज सालार है तीर हाथों. بعد الأذان الثاني ألقى سيدنا الخليفة الثالث خطبة قال فيها: إن قلوبنا اليوم مفعمة بحمد الله والثناء عليه، فقد رزقنا مسجدا جميلا وكبيرا وجديدا. المساجد في الحقيقة 3 فقط، والبقية ظلالها، وهذه ال3 مساجد النبي صلى الله عليه وسلم المذكورة في القرآن الكريم. أول هذه المساجد هو المسجد الحرام الذي قدر الله تعالى أن يبنى لرسول الله صلى الله عليه وسلم في زمن سيدنا آدم عليه السلام، ونسميه المسجد الحرام والكعبة المشرفة وبيت الله. والمسجد الثاني يتعلق برسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو المسجد النبوي في المدينة المنورة. والمسجد الثالث هو مسجد سيبنى في زمن بعيد، لذا سمي المسجد الأقصى. لا شك أنه مسجد، ولكنه معنويا علامة المسجد،
والجانب المعنوي أكثر أهمية. हम परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम परचमे दीन अहमद المسجد الأقصى من أكبر المساجد الأحمدية في العالم من حيث السعة، ومساحته تزيد عن 6500 متر مربع، ويمكن أن يصلي فيه أكثر من 18,000 شخص في وقت واحد. لقد أصبح هذا المسجد مركز نشاطات الجماعة منذ بدايته، وبدأت تعقد فيه جميع المناسبات الجماعية المتعلقة بتربية الجماعة وتعليمها على الصعيد المركزي، مثل الاجتماعات السنوية لأنصار الله وخدام الأحمدية. وكذلك بدأت تعقد في الميدان الملحق بهذا المسجد الجلسة السنوية التي هي علامة وحدة الجماعة وازدهارها. अब बजाएंगे हम परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम दीन अहमद का जो आज सालार है तीर हाथों में उसके न तलवार है डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम परचमे दीन। إن الجماعة الأحمدية التي تبني المساجد في العالم كله لتجمع بني البشر كلهم تحت راية الإله الواحد تواجه المعارضة الشديدة أيضا بحسب سنة الأنبياء. عام 1974 للميلاد هو العام الذي قرر فيه البرلمان الباكستاني طبق خطة مدروسة بأن الجماعة الأحمدية غير مسلمة، وذلك في 7 سبتمبر عام 1974. لقد أبدى الخليفة الثالث رحمه الله ردة فعله على هذا القرار الظالم والغاشم في خطبة الجمعة التي ألقاها في المسجد الأقصى، حيث قال: أما مسألة كون أحد مسلما أو غير مسلم فأقول، وكنت أقول قبل هذا القرار أيضا، بأن الذي اشترى إسلامه من دكان في سوق الهال بلاهور فيمكن أن يضيع، ولكنني وأنتم أيها الأحمديون الذين يقول عنهم الله سبحانه وتعالى بنفسه إنهم مسلمون، فما الداعي للقلق؟ فلتقل الدنيا ما تشاء، لا داعي لتقلقوا أبدا. الظلم الكبير الذي صبته الحكومة الباكستانية على الأحمديين بعد عام 1974 هو القانون الذي سن في 1984 مما اضطر إمام الجماعة للهجرة. وقد كتب المسجد الأقصى بلسان حاله ذلك المشهد وهذه الحادثة في جدرانه، إذ لم يستطع الخليفة أن يلقي خطبة الجمعة مع أنه كان موجودا في المسجد، وألقى السيد بشير أحمد شاد تلك الخطبة بحضور الخليفة. ألقيت في المسجد الأقصى بربوة خطبات علماء الجماعة البارزين، كما ألقى فيه الخليفة الثالث رحمه الله خطبات الجمعة، وكذلك كان يلقي فيه الخليفة الرابع رحمه الله خطاباته المليئة بالمعرفة التي كانت تحمس القلوب. यही दावत हमारी है, हम भी उसी खुदा की तरफ उसी मोहब्बत और प्यार से बुलाने वाले हैं। तुम्हें हमारी जात से कोई खौफ नहीं, हम कभी नफरत की तालीम न देते हैं, न दी है, न आइंदा कभी देंगे। ثم في نيسان عام 2003 اجتمع آلاف الأحمديين في هذا المسجد وحضروا بيعة الخليفة الخامس أيده الله تعالى بنصره العزيز عبر MTA، ثم شاهدوا مناظر جنازة الخليفة الرابع رحمه الله وقد أمها الخليفة الجديد. तौहीद का अब बजाएंगे हम परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम दीन अहमद का जो आज सालार है तीर हाथों में उसके न तलवार है डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम
परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम। दीन अहमद का जो आज सालार है तीर हाथ। هذا المسجد ينتظر اليوم أيضا قدوم خليفة المسيح المبارك، وينتظر آلاف الأحمديين لاحتضانهم. ندعو الله تعالى أن يأتي ذلك اليوم عاجلا، حين يدعو الخليفة من منبر هذا المسجد العالم كله إلى رسالة الأمن والسلام العالمية. चमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम, डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम। परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम। दीन अहमद का जो आज सालार है तीर हाथों में उसके न तलवार है। डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम, परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम। डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम, परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम। डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम, परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम। दीन अहमद का जो आज सालार है तीर हाथों में उसके न तलवार है। डंका तौहीद का अब बजाएंगे हम, परचमे दीन अहमद उड़ाएंगे हम।